السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم درسنا كيف تحويل شريط إشعار RAT إلى شريط يشبه S5. كما تشوفون عندي هسه أنا محوله إلى شريط يشبه S5 بالضبط. راح نحتاج ذني البرنامجين. ذني البرنامجين هخلي لكم الرابط مالتهم بوصف الفيديو، انتو حملوهن وثبتوهن. من تثبتوهن نفتح اول شي ال Xposed، راح نعطيه الاطار، نختار نعطيه تثبيت التحديث. انا يعني مسوي قبل مثبته، فراح يطلع لي هاي هيجي. من نكمل تثبيت التحديث راح نعطيه على تشغيل الهاتف، راح يطفى الجهاز شوي انه بيشتغل يرست الجهاز. نطلع هسه من الاطار، نختار الوحدات النمطية، نخلي علامة صح على هذا البرنامج اللي ثبتناه. هسه نطلع نروح نفتح البرنامج الثاني. من نفتحه اول مرة ماكو علامة صح هنا، راح نخلي علامة صح، نختار هذا الخيار الثاني، راح ندور على ال X-Note، راح نعطيه. من كمل نعطيه هذا الخيار راح يختفي شريط الاشعارات شوية، النوب يطلع لنا من جديد. النوب راح نلاحظ شريط الاشعارات تحول الى ان يشبه شريط ال S5. لا تنسون like واشتراك.